سيف، وينك سيف؟ سيف، احمد والدك، وينك؟ عبد عليك. اعطيني بوس. اللي بعده. لا كاف، بس انا ابوس. هاي عسلات الحلوين، انا رسل باسم، واليوم عندنا هلو من راني. كانت عندها عليك الله حيدر اغنية حزينه. متحمس، اديلي. هلا عسلات الحلوين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ انا رسل باسم. وانا نور بيبا، بس عمر راشد، بس عمر. لا لا، سوي من هذا هيك. اقول الدنيا بذيك الحلقه، ladies first. دامجين مشهورين سوا. ها. ولازم انتم تعرفون ذولا منو. لازم نعرفهم واحد زين. لو اثنين. مشاهير يعني بس بالعراق لو خارجي؟ نعرفهم اثنينهم لو واحد؟ ايش بيك؟ لو باقي تسمو ثاني. تعرفهم اثنينهم الى نقطة. لا تدري، نعرفهم اثنينهم لو نطلع شكل واحد؟ منو؟ لازم تعرفون اثنينهم. يعني مثلا مايكل جاكسون، جورج وسوف، نقول جورج مايكل. يلا. بالنص ترامب. صح، بعد. جون الساعدي ورعد مثال. لا. والله ما معروفين منه. هو اكو سعدون الساعدي داشم ريحته علي. لا مو. شنو هذا face لك بابا، هذا البرنامج يكبر شو اسمه. شوف الابتسامه، اخوي مبين ذاك وين ترامب ثاني عراقي. شنو هو العراقي؟ شلون رهمتها انجليزي وعراقي؟ برنامج لو انت مسويه. هذا بس فهمنا هسه من هنا. زين. اصبر. هاي التسريحة مو غريبة عليك. هذا شكل ممثل مصري. زين، عراقي هو؟ زين، ممثل لبناني. لا. هو ممثل او مطرب؟ سوري. واحد عراقي، واحد اجنبي. بالضبط. ها؟ مبين من السنون البيض والنظاره، اجنبي اكيد يعني. اي، لويس فيتون عيوني. ما يا ها اسمه نور زين. يو. صح. نور زين. الشخصية الثانية. الثاني منو؟ ذا الشخصية الثانية علينا عبد بابا الوهاب. بس الشعر مبين من الشعر. اي، منو؟ الجو نور ترامب. زين. صح. يابا ترى ما يصير هيك. رامبا شنو منغل؟ ما عندنا. وين عندنا لغز؟ ما عندنا لغز. واحد هسه. ترامب. صح، صحيح. وين عنده ترامب ويتشعر؟ يلا متحمست، عراقي اثنينهم. لا مو. اكو سوري، مصري. انت عندك حب سيطر. من هسه عرفته. ادهم نابلسي، وهذا التركي، ممثل تركي نسيت اسمه، جلال حسن الجولتشي. هذا المطرب العراقي. مطرب عراقي. لا. هو ادهم نابلسي، والثاني شنو شخصيته؟ مصري. لا. عراقي؟ لا. بنغلاديش؟ اقول لك شو. هذا صديق ما يعرف. ادم نابلسي، الشخصية الثانية لو يجي القعقاع. فكر. جبل، شيخ الجبل، هذا ما ادري شو اسمه، تيم حسن. لا. مو لبناني. يعني هو بس هو لبناني لو سوري؟ انا مو لبناني. شو هذا؟ بس امي جابتني بالعراق. خلال اللحية، هذا احلى واحد بالعراق، نور بيبر. نسيت يا اخي، ما اعرف اسامي المغنيين اني. قل انا قل. خلال الاذانات اعتقد هذا شمشنيق. اسفين، احنا نقدم. انتم يعني متحيزين الادهم، حاطين صورة ادم اكثر من ذاك الثاني. يعني سوى ادهم ومو مغير. سوى ادهم بس متغير شوي. انا عرفت شكله بس ما اعرف اسمه، اقول لكم ما عرفت. زيتونه هي نصيف زيتون. صحيح. قوم اطلع برا، قوم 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 قوم. اثنين اللي بعدها. ابي اصفقه براجدي غير. إيه والقران. هاي كذب طبعا. والقران بدي لك عرفت. بالقران عرفت ما شكله يوقع. بس نسيت اسمه. هاي مبينة الاء حسين، واضحه. اقول لك بدون لقلقه، خلينا نجاوب رحمه لامك. واضحة، رحمة بدون لأمك. لقلقه. يعني بعد منو؟ زين، okay. الثاني ما يعني. زين، هسه okay، هاي اي. يعني مطربه لو اثنيناتن عراقيات؟ مطربه. هاي رحمه رياض. بس دقيقه، اكو واحدة كانت تطلع بقط احمر. سجا سجا. سجا. لا. مروه الخفاجي. والله أكبر. واحد، اثنين. اول وحده بيلي ايش؟ مريم فارس وآلاء حسين. الاء حسين صح. علاء حسين وزهور. زهور. لا، عربية مو عراقية الثانية. لا، اثنين عراقيات. والله هاي شو اسمها؟ ما أعرف. ايناس طالب. ولا هاي ولا. اصيل. اعلامية هيفا حسون. صحيح. بعد روحي خالد، هاي مبينة من خلال صبغة الصابون. هلا حبيبي. زين، عيون. زين، منين اباوع؟ من جوا العيون مال الاء يعني لو هاي مال- الصورة منغله منغله. العيون مال الاء لو مال لك عين، العيون مال هيفاء، هيفاء حسون. صحيح. ابوت عليك كفوشه. اعطيني بوس. اللي بعده. لا كاف، بس انا ابوس. كريم عبد العزيز. صح، الشخصية بعد. الثانية. هاني رمزي. لا. عين ذول الطرفين ما نعرفهم، الحار والبارد. ماجد المهندس، زين، جاسم. ابا عراقيين هم، هذا من العيون ما عرفته. قصي خولي. تابعين مسلسلات برمضان؟ لا، ابي انا انطيني اجنبي، تابع مسلسلات اجنبية. كله ليوناردو دي كابريو الدور. سيف نبيل. صح. انت مشيت والله مال عراق ايدل. ها؟ منو؟ كريم عبد العزيز. كريم عبد العزيز. سيف نبيل، سيف نبيل. بس بعد. اقول لك وين سيف نبيل؟ وين السيف؟ وينك سيف؟ وينك سيف؟ سيف احمد والدك، وينك؟ لا رحمة علمكم، لا عادل امام. اويلي الله، اي. بعد ما قالب الورقة. زين، منو هذا؟ وجهه مضرب شرجي. زين، العيون مال عادل لو مال الممثل؟ ما ادري. شنو غير الساعة عندنا؟ زين بس باوع العيون مال عادل لو مال غيره؟ زين هو بس فهمني، هسه هي عنده لحية بس سكسوكه وشوارب. عادل امام ما ما تشوف عنده. هذا الصورة منغلطه. عادل امام حسيت. واحد، اثنين، ثلاثة. والله اكفو اكفو. ايه، عادل امام. عرفت عادل امام. محمد رمضان وعادل امام. صحيح. مبينين ذولا، بس مو عشان طالع الشكل. مو تشوفوني؟ صح؟ صحيح. شنو يا محمد هو؟ رمضان، قوم اطلع برا، قوم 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 قوم. شنو محمد رمضان؟ الله رب العالمين شافها بالاسئلة إيه، مال الامتحانات. بالامتحانات، إيه. انت الله يسهلنا. يلا وانا أصلاً ما فطني، قارن مالته. فطني. بس غمض عينك. حلو. علي عذاب. بعد. اي هذا من شعره. ثاني ما اعرفه لو اموت، انا علي عذاب بس اجى ببالي لان شعره مشيب. ثاني منو؟ صيف زيتون. مرتين صار وياي. اكفو بقى. يلا انت قول. ها عرفته. ها هذا الاعلامي علي معاذ الخالد. لا لا، علي عذاب. علي عذاب. والثاني هذا اللي يغني بدول عيونك ترى كل البلاء من وراء عيونك. زين هو شنو هذا مطرب؟ علي بس عذاب. اثنيناتهم عراقيين. علي عذاب وعلي فرح. علي فرح شنو؟ ما أدري. حلوة هذا اللي يدعم. زين اجت عطسة والعباس، بس اصبر وقف راح اعطي. بس اصبر علي اليوم، بس اصبر علي باكر. يلا دو طلعي. انت قدها، انت تستطيع، نحن معك. راح. راحت. هسه حيدر، لان هسه هي الصورة من فوق غير شيء ومن جوا، يعني هم صوره منغله. يابا عوف قول اسماء، قول اسماء. نور الزين. لا. سيف جنان. لا. هذا دكتور سيف نبيل. صح. يابا شنو السالفة؟ انت يعني عبت سيف نبيل، تقول سيف نبيل وحتى تفوز، لو تحب على هذول الشخصيات المرموقه. سيف نبيل. صحيح. مبين ذاك هو ولا كان غششني سجاد. ليش ما تحزين سيف نبيل صورتين؟ غششني سجاد. bye bye اسئلات الحلوين، كانت وياكم رسل باسم ورانيا الشمري، دنيا الشمري. يا رانيا الشمري. لا دنيا الشمري. حيدر إيدك طلعني كل الجميل، تحية خاصة طبعا، كل فيديوهاتنا نصورها بس ما حد. يلا بعد روح الخالي. bye bye. عندي تحية. احلى دبر رماش حبيبي حيدر.